بسم الله الرحمن الرحيم. Kur'an'ın da işte. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر
ليلة القدر خير من 1000 شهر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. सूरत फातिहा इज़्दा करें। तालिबान अक्सर क्लियर है कि बिया मुंस कई बिया फातिहा गलत हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سحر مزکل جمع ورکے آواز سکوا لگ پا دم دم وای سبا بعد قاری دوم رچی غیسار کی جوڑی کی بیاد سار مز نفس طالبان لخوبم نورزی غلط کار دینا خوب کو خبر نه خسار وقت بیا مرائی بده بیانی مکی کار پری رو تلاوت مزم کای سار کی چغی مزه نه مقام ما سلطان کی تیز وا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بل ٹائم جمع کہنو کتیز نمارائی لبدا نقصان نرس فکر مقام جمع کہنو لما چودی توی بیان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مونږ به ان شاء الله خپل سبقونه درسونه بیا د اختر نه پس شروع کوو که ژوند دي. د اختر تقریبا سلاسم عرض برازی ادا سے برازی چې موږ به خپل سبقونه شروع کوو. سبا نه به چوټي خصوصا موږ سره چې کوم کسان سبق کوي هغه مکمل چوټي څوک د بار نه راځي او څوک دلته وي هغه مرګري دی بیا نه راځي چې کوم کسان موږ سره سبق کوي مکمل چوټي هم مکمل چوټي پیژني یو نیم کس بم ناراضي یو خو خامخا ناراضي چې نیم بم ناراضي. صحیح ده دا کم سبقونه درسونه دي دا ځان سره واړو
خصوصا چې لیکل نه کړی لیکل پکې پورا کړئ دا اختر نه پس به ان شاء الله تبلیغ بیا خپل زنه شروع کوو او بیا به کال په اخر کې ان شاء الله اختتام ترسي کم صورتونه ویل شي هغه ځان سره واړوي سمو عزت کړی نور مرګرو توخی کور کې د چا مور دا پلار دی رور دی قران غلط وای دا غیته دا وای اما داری چې کله دا خرڅه کنه دا وای په پلار له دوايي ورکړه مور بدل له دواګانې کوي چې اډو کې خوږي ملای خوږي ها دا زموږ دوايي ده کور کې څومره خلک دی او قران غلط وای نو تاسو باندې لازم دی تصحیح وکړئ دی باقی رزو کې کلی کې چاته وای راشه چې تنور سم نه اول نه الف نه یا پوری حروف بدل ټیک کوم مدا ومن عمل صالحا فلانفسهم يمهدون نور په معنا خدا سم پوهیږي ناس تحصیل له حاصل نه صحیح ده کنه دعا وکړه اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا يا رب العالمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اجعلنا من أهلك وأهل كتابك الذين هم أهلك وخاصتك اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وأذل الشرك والمشركين ودمر ديار أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم من أرادنا وأراد علماءنا ومساجدنا وأنفسنا بسوء فأشغله بنفسه اللهم اجعل كيده في نحره اللهم اجعل تدبيره تدميره اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والمصائب اللهم يا من خلق الإنسان وبنى واللسان وأجرى يا من لا يخيب من دعا هب لكل منا ما رجع وبلغه من الدارين منى اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وذرياتنا وأزواجنا اللهم اغفر لنا أجمعين اللهم اغفر لنا أجمعين اللهم يا ذا الجلال والإكرام التف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا حملته ولا ظالما إلا قصمته ولا مظلوما إلا نصرته ولا عسيرا إلا يسرته ولا أعزبا إلا زوجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاحا إلا أعنتها على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار